بيتكلم عن بدائل الثانويه العامه وانواعها واشكالها وايه كل المدارس ديت. وكتير منكم بعد ما نزلنا المدارس ديت وارقام تليفوناتها وعناوينها بدأوا يسألونا عن تفاصيل المدرسة زي شروط القبول والأوراق وكل الكلام دوت. ونزلنا لكم أول فيديو عن مدرسة البترول، ونزلنا لكم تاني فيديو عن التمريض العسكري، ولينكات الفيديوهات ديت هنسيبها لكم في الديسكربشن تحت، ما تنسوش تعدوا وتشوفوها. النهارده جايب لكم مدرسة جديدة هي مدرسة الذهب والحلي أو الذهب والمجوهرات، وطبعا معروفة باسمها الشهير هي ايجيبت جولد للتكنولوجيا التطبيقية. دي مدرسة من ضمن المدارس الجديدة اللي افتتحها السيسي. بالنسبة للناس اللي بتسأل على شروط القبول فيها، تعالوا نشوف خلال الفيديو بتاعنا المدرسة دي نعرف مستقبلها عامل ازاي، الأوراق والشروط وكل حاجة. تابعونا للآخر. بتاعنا النهاردة إن احنا هنتكلم عن شروط التقديم وعنوان المدرسة والتنسيق وشروط القبول والكلام ده كله. بس قبل ما نتكلم تعالوا نعرف شوية معلومات عن المدرسة. مدرسة ايجيبت جولد تعتبر من أهم بدائل الثانوية العامة. ليه؟ لأن هي مش بس بتعرفك صناعة الذهب والحلي وتخليك متخصص في الصناعات ديت وازاي تعملها، لأ دي بتحطك في سوق العمل سواء محلي أو دولي، لأن هي معتمدة بشكل دولي. غير كده كمان مجموعها أقل من الثانوية العامة، يعني لو ملحقتش الثانوية العامة يعني مش ضامن مستقبلك أو جامعة ليك، لأ هي بتقدر تقبل عادي مجموع أقل. فدي ميزة من أهم الميزات بتاعتها. طبعا مش عايزه اقول لكم انكم لازم تتابعونا للاخر، لان في الاخر انا هقول لكم لسه الشروط والمميزات وايه هو مستقبلك كطالب في المدرسه، وكمان الحد الادنى للقبول السنه دي. تعالوا معانا نبدا حلقتنا النهارده باول حاجه معانا وهي شروط القبول في مدرسه الذهب والمجوهرات. اول واهم شرط انك لازم تكون مصري الجنسيه من ابوين مصريين. طبعا المدرسه دي من اهم البدائل اللي بتقبلك سواء كنت ولد او بنت. طبعا ما تنسوناش بسبسكرايب للقناه. تالت شرط معانا هو انك في اول 10 اللي هتقدم فيه عشان تدخل المدرسة لازم سنك ما يكونش عدى 18 سنة. رابع شرط معانا هو انك لما تروح تقدم للمدرسة يعملوا لك مقابلات شخصية واختبارات قدرات، ولازم طبعا انك تجتاز المرحلة دي. بالنسبة اللي عايز يسأل ازاي يعدي من الاختبارات والمقابلات ديت او ازاي يستعدلها، احنا هنعمل ان شاء الله فيديو عن كل دوت وكل التأهيلات ديت. يا ريت تشتركوا في القناة وتتابعونا عشان يوصلكوا الفيديو لما ينزل ويجيلك فيه نوتيفيكيشن على الموبايل بتاعك. يعني الشرط معانا انك عشان تتقدم لازم تكون لائق طبيا، ودي اللي بيحددوها على اساس الاختبارات الطبيه اللي هما بيعملوها لك هناك اول ما تتقبل. ثالث حاجه انك لازم تكون من سكان القاهره الكبرى اللي هي محافظه القاهره القليوبيه الجيزه. ليه؟ لان المدرسه مش بتوفر لك سكن داخلي. انت لو هتقدر توفر لنفسك سكن في المحافظات ديت تمام، يعني مش لازم تكون مقيم فيها ناوي يعني. تعالوا نشوف اهم شرط معانا هو درجة القبول او الحد الادنى للقبول. من يوم ما المدرسة اتفتحت لحد العام الماضي كانت الحد الادنى للقبول فيها 240 ل 280 درجة. السنة دي لحد دلوقتي مفيش اي تفاصيل نزلت، بس المؤكد ان التفاصيل هتنزل في اول 7 القادم ان شاء الله. فعشان تعرفوا الدرجة او الحد الادنى للقبول في المدرسة احنا هنسيبها لكم اول ما تنزل رسميا معتمدها الوزير، هنسيبها لكم في الديسكربشن من تحت بتاع الفيديو. فياريت انكم تشتركوا في القناة او تدوسوا لايك على الفيديو بحيث اول ما تحصل اي تعديلات في الديسكربشن يوصل لك فيه زي اشعار على موبايلك بالدرجة. تمام؟ ده طبعا عن طريق زي ما قلت اللايك والاشتراك في القناة. تمام. وبالنسبه ما تقلقوش قوي هي هتكون في رينج ال 240 لان نسب النجاح بتاعت السنه دي ما اختلفتش عن السنه اللي فاتت كتير. طيب لو انت هتقدم في المدرسه دي فعلا في حاجه مهمه انت لازم تعرفها، ان التقديم للمدرسه دي بيكون بشكل الكتروني. يعني ايه؟ يعني انت بكل بساطه بتدخل على موقع المدرسه، بتضغط على طلب الالتحاق، تحط كل بياناتك كل ورقك، وبعد كده بتبعت الاستماره ديت على ايميل المدرسه. لو انت اول مره تملأ ابلكيشن بشكل الكتروني ومش عارف الخطوات اللي تمشيها بالظبط، احنا ان شاء الله هننزل لك فيديو فيه كل الخطوات وطريقه التقديم. وكمان عما قريب هنسيب لك الاستماره ديت في استماره الابلكيشن ديت في الديسكربشن بتاع الفيديو، يعني تحت الفيديو على طول. فطبعا عشان كل ده يوصلك زي ما قلت لك انت بتشترك على القناه عن طريق انك تضغط على الزرار الاحمر اللي موجود تحت، وكمان بتضغط لايك على الفيديو عشان لو نزل اي جديد عليه يوصلك على طول على الموبايل بتاعك.
دي حاجة. تاني حاجة، انت بعد ما بتبعت الابليكيشن بتاعك على المدرسة لازم تتابع المدرسة وبرضه بشكل الكتروني، لان المدرسة بعدها بفترة لو لقيت انك منطبق عليك الشروط بتبعت لك ميعاد هتيجي فيه عشان تعمل الاختبارات والمقابلات الشخصية اللي كنت قلتلكوا عليها. دلوقتي تعالوا معانا في تاني جزء من حلقتنا واللي هنتكلم فيه عن الاوراق المطلوبة عشان تقدم في المدرسة. طبعا زي ما قلت لكم ان الاوراق دي بتتقدم بشكل الكتروني عن طريق طلب الالتحاق، وكمان انت هتاخد منها نسخه انت ورايح المدرسه بعد ان شاء الله ما يقبلوك ويبعتوا لك ميعاد لتحديد المقابله والكلام ده كله. اشتغل معانا هو 4 صور شخصيه بس تكون حديثه للطالب اللي هيتقدم عشان المدرسه. تاني حاجه هو بيان النجاح بتاعك. بيان النجاح دوت بيبقى عباره عن زي استماره كبيره فيها اسمك ورقم جلوسك والمدرسه والاداره ودرجاتك وكل نسبك وكل حاجه. الاستمارة دي انت ممكن تاخدها من المدرسة بتاعتك، لان لو المدرسة بتاعتك رفضت ان هي تديها لك عشان الملف بتاعك تقدر تروح للإدارة التعليمية اللي انت تابع ليها وهما بيديها لك في اقرب وقت ممكن. متنساش ان تالت حاجة معانا هي انك بتاخد صورة من استمارة النجاح بتاعتك انك خلصت تالتة اعدادي بالنجاح. رابع حاجة معاكوا هي شهادة الميلاد وتكون كمبيوتر وحديثة. بالنسبة اللي معهوش شهادة ميلاد أصلية بيقدر يروح لمكتب الصحة أو مكتب السجل المدني وبيقول أنا عايز شهادة ميلاد، بتطلع لك بس 5 دقايق وسعرها بيكون بسيط جدا يعني. خامس حاجة ولازم يكون معاك شهادة طبية تكون معتمدة وموثقة من التأمين الصحي. يعني ايه ولو أنا مش معايا أعمل ايه؟ لو انت مش معاك شهادة طبية انت بتروح لأقرب مكتب صحة ليك وتطلبها منه. كمان ما ينفعش انك تطلعها من مستشفى خاصة، لازم تكون مستشفى حكومية. بتروح بتقول انا عايز شهادة طبية وتكون معتمدة دي يعني عليها ختم النسل. تمام، هو بيديك الشهادة والاختام وكل حاجة تمام. سادس حاجة وانك بتصور بطاقة باباك ومامتك انت ورايح، ولازم طبعا الرقم القومي يكون واضح بيه. سابع حاجة معانا هو طلب الالتحاق بالمدرسة. زي ما قلت لك ان ده الطلب اللي انت بتملاه بشكل الكتروني من على الموقع. الطلب دوت انت بعد ما بتملاه وتحط فيه كل بياناتك انت بتاخده بتصوره وتحطه في الدوسيه بتاعك مع الاوراق اللي هتاخدها. متنساش الطلب ده مهم جدا. وقلتلكوا اللي مش عارف يجيب الطلب دوت من على النت، احنا عن قريب هنحطه لكم في الديسكربشن بتاع الفيديو، يعني تحت الفيديو. يا اما تدخل باستمرار تبص في الديسكربشن بتاع الفيديو، يا اما تضغط لايك على الفيديو تسيب كومنت او لا وتضغط على الزر الاحمر اللي مكتوب عليه اشتراك. تمام، لان كده هتقدر ان يجيلك زي اشعار على موبايلك ان الكلام ده نزل في الفيديو او لا. تعالوا تالت واهم جزء معانا في الفيديو النهارده واللي طبعا كلكم مستنيينه عشان لو في اي استفسار او اي حاجه تقدر تروح لمكان المدرسه وتبتدي تسال وتشوف اذا كان متوفر لك سكن قريب من المدرسه او لا، وهو عناوين مدرسه ايجيبت جولد. طيب، وده عنوان المدرسة زي ما ظاهر قدامكم. اللي فيكم مش عارف العنوان او مش عارف يوصله ازاي، بكل بساطة هيفتح جوجل مابس، هياخد العنوان يكتبه عليها وبعد كده هيبدأ ان هو يظهر له الطريق بشكل مباشر. طيب، الو انا المدرسة اللي عنوانها بعيد عني ومش هقدر اوصل لها او اخد مشوار او اوفر سكن دلوقتي، وعايزة استفسر عن حاجات مهمة من المدرسة، اعمل ايه؟ تعالوا نشوف رقم تليفون المدرسة. وده الرقم اللي ثبته المدرسة عشان أي استفسار أو أي سؤال ياريت طبعا تحفظوا الرقم ده، مهم جدا. تعالوا بقى لأهم جزء معانا هو مميزات المدرسة ديت. ليه أنا أدخل المدرسة وإيه مستقبلي كطالب بعد ما أتخرج من المدرسة دي، وفعلا هتبهرك. تعالوا الأول أهم ميزة معانا، المدرسة ديت مش بس بتوفر لك التعليم، دي بتوفر لك تدريب جنب تعليم. وعلى فكرة نظام التعليم عندهم التدريب بشكل فوق الممتاز. طبعا ده بعد نقاش طويل مع مدرسين في المدرسة هناك، فعلا التدريب عندهم والخدمة بشكل فوق الممتاز. وطبعا المصروفات، طبعا هتقولي مصروفات ضربة، لا ما هيهاش مصروفات نهائيا، بالمجان. طبعا المدرسة دي تابعة لوزارة التربية والتعليم، فبيبقى فيه زي رسوم بسيطة انت بتدفعها ما توصلش ل1000 جنيه حتى تحت بداية الخدمة كده في أول السنة. غير كده الخدمة بالمجان، بتنزل تدريب بشكل تعليمي مهم حلو جدا، تتعلم وبتتمرن وكل حاجة بشكل مجاني.
تاني حاجة معانا ودي اللي هتبسطك جدا جدا جدا، ان المدرسة دي بتوفر لك يونيفورم، يعني زي موحد خاص بالمدرسة، بتوفر لك واحد صيفي واحد شتوي واحد رياضي، وكل ده بشكل مجاني، يعني بتديك شبه 3 أطقم من غير رسوم او اي حاجة. وكمان ايه بقى، ما تجيش وتعمل حسابك في اكل والكلام ده كله، لا دي هي هتديك وجبة كده مفيدة وكبيرة كده بشكل مجاني وطول الاسبوع عادي، مش يوم او يوم لا. وبعد كده معانا عشان تعرف ان المدرسة ديت يعني شبه حاجة ترفيهية ليك هتبقى، المدرسة ديت بعد كده هتنزلك تدريب صيفي. التدريب الصيفي ده انت بتنزله عادي براحتك، ودوت بتاخد فيه مكافأة من 3000 ل 5000 جنيه على حسب انت وشغلك ومستواك وكده في الحاجات العملية. يعني بجد مفيش اكتر من كده، هتديك اكل، هتديك كتب، هتديك تعليم، هتديك تمرين، هتديك مصروف كمان، هتديك زي مدرسي، وكل ده بالمجان. يعني بجد مفيش احسن من كده. هتقولي هو المميزات دي بس؟ لا، في مميزات تانية كتير جاية، بس استمتع. تعالوا قبل ما نكمل بقية المميزات عايزة الفت انتباهكم لحاجة مهمة جدا. المدرسة دي فعلا فرصة ما تتعوضش لكتير من الناس، وخصوصا لو ناس ما جابتش مجموع يدخلها ثانوية عامة. بتلجأ طبعا للتعليم الفني والصناعي لان هي ما تعرفش المدارس ديت، لان المدارس دي جديدة لسه. فأرجوكوا لو يعني تكرمتوا مش هتخسروا حاجة لو تاخدوا لينك الفيديو وتحطوه على جروب الواتساب بتاع الدفعة بتاعتكم، او على صفحتكم على فيسبوك او انستجرام او اي حاجة. بجد لان الموضوع ممكن يكون مش فارق معاكم المدرسه وخلاص هتكملوا في ثانوي عام وكله دوت، بس في زميل او زميله ليك ممكن يستفاد من الفيديو دوت. فارجوكوا عشان تتوفقوا في اختياركم وتقدروا تختاروا المدرسه الانسب ليكم، ما تبخلوش بالمعلومه على زمايلكم. زي ما المعلومه وصلت لكم، في كتير غيركم ما يعرفش اي حاجه عن المدرسه دي. ارجوكوا حاولوا توصلوا الفيديو لاكبر عدد ممكن. انتوا مش هتخسروا حاجه لو بعد ما شفتوا الفيديو تعملوا كوبي لللينك اللي مكتوب في الديسكربشن تحت وتبعتوه لاصحابكم. بجد ده هيفيدكم جدا. بلس كمان انكم دوت هيخليكم تقدروا تتابعوا القناه بتاعتنا بشكل افضل لو طلعت اي تجديدات او حاجات توصل لكم. بجد لو عايزين ربنا يوفقكم في موضوع اختياركم للمدرسه او للبديل للثانويه العامه، يا ريت يا ريت ما تبخلوش على زمايلكم بالمعلومات. وطبعا ما تنسوش ان لينك الجروب بتاعنا والبيج بتاعتنا على الفيسبوك موجودين في الديسكربشن بوكس اللي موجود تحت الفيديو عندكم. يا ريت لو تخشوا تشتركوا عشان لو في اي جديد احنا بننزل هناك على الجروب بتاعنا وعلى البيج بتاعتنا وكده، فيا ريت تتابعونا وكده الاحتياط. ويا ريت اللي فيكم عايز يوصله اي معلومه جديده بخصوص المدرسه ما ينساش في زرار احمر موجود تحت الفيديو مكتوب عليه اشتراك، يا ريت لو تضغط عليه بصباعك ضغطه بسيطه مش تاخد ثانيه من وقتك لكن هتفيدك جدا صدقني. وفي جنب علامة اللايك، بجد دي هتساعدك ان اي معلومة تنزل جديدة بخصوص المدرسة توصل لك. كمان احنا الفترات الجاية وكده هنحاول ان نعمل لكم مقابلات مع طلاب من جوه المدرسة، بحيث تبقى عندكم خلفية كاملة عن نظام الدراسة هناك عامل ازاي او الحياة في المدرسة عامة. فبجد ده هيساعدكم الاشتراك في القناة ان لو نزل المعلومات ديت وكده ان هي توصل لكم على موبايلكم زي اشعار بيها وكده. اللي بيقول لي بقى وتدريب صيفي وانزل في الصيف واطير الاجازه والكلام ده كله، لا، التدريب دوت مش اجباري خالص، ده بشكل اختياري. يعني انت عايز تنزل تدريب انزل، نزلت وزهقت وعايز تريح بقيه الاجازه عشان تبقى مستعد للسنه الدراسيه الجديده، تمام براحتك. هما ما بيجبروكش، ده بشكل اختياري. بس بيفضل انك تنزل ليه؟ لان هما بيدوك خبرات جامده جدا. انت لما بتنزل تطبق بشكل عملي في الاجازه شبه انت بتبقى نازل زيك زي اي موظف كده، بتاخد خبرات اكتر في الطريق العملي والتعامل والسوق والكلام ده كله. فبجد هتستفاد جدا من خبرة ناس بتدفع الافات عشان تكتسبها وتشتغل في شركة زي شركة ايجيبت جولد. بجد دي من اهم الشركات في مصر، وكمان يعني حاجة غيرك بيدفع فيها فلوس عشان ياخد كورس ويتعلم، انت هتتعلم وهتجرب وبالمجان، لا وهيدوك كمان فلوس. بجد دي حاجة حلوة جدا. حاجة مهمة كمان انك مش بس هتوفر لك شغل في شركة ايجيبت جولد او في شركات مصرية للذهب والكلام ده كله، او ان هي هتعدك للعمل في المجال دوت، كمان دي هتعدك لسوق العمل الخارجي. يعني زي ما قلت لك دي بتديك شهادة دولية. يعني ايه شهادة دولية؟ يعني انت تاخد الشهادة دي تسافر في اي دولة بره تقدر تشتغل، تقدر تدرس بشكل مجاني برضو، او اي حاجة انت عايزها. عايز تدرس في اي مجال تاني له علاقة بالصناعات بتاعتك، عايز تدخل في صناعة تانية تدرس بره براحتك، عايز تشتغل في مجالك بره براحتك، بتديك شهادة معتمدة بشكل دولي.
طيب فيكو هيتكلم ويقول لك لا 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 لا، وانا ايه اللي جابرني على كل دوت، ما انا عايز ادخل جامعه ولا كليه ومعهد والكلام ده كله زي صحابي. هقول لك ماشي، انت بعد ما تتخرج وتخلص الثلاث سنين بتوع المدرسه دولت، انت بيحق لك انك تدخل عادي جامعات ومعاهد، بس طبعا بتنسق مع مكتب التنسيق والكلام ده كله. طبعا لازم تكون متفوق وسمعتك حلوه في الثلاث سنين دولت عشان تقدر تروح كليه حلوه، وليك الحق انك تدخل اي حاجه سواء جوه او بره مصر. ليك الحق انك تشتغل حتى من غير ما تكمل في كليات او معاهد. يعني ايه اشتغل من غير ما ادخل كليه ولا معهد؟ يعني ايه؟ هفهمك. بكل بساطه، انت بعد ما بتخلص سنين الدراسه بتاعتك في المدرسه ديت، انت بيحق لك انك تشتغل في اي مصنع من مصانع الشركه بتاعت ايجيبت جولد، او تشتغل في اي مكان تحبه يكون له علاقه بالصناعه الجميله اللي انت اتعلمتها. كمان ليك الحق انك تسافر بره تشتغل او تدرس براحتك. كمان ليك الحق انك تتنسق مع مكتب التنسيق جوه مصر وتدخل اي كليه او اي جامعه تتيح ليك على حسب مكتب التنسيق ما هيقولك. بجد مفيش احسن من كده. يعني تتخرج عايز تشتغل اشتغل، عايز تدرس ادرس، عايز تعمل الاتنين اعملهم، عايز تسافر بره سافر. بجد بتتيح لك كل الفرص دي. على فكره ميزه حلوه جدا في المدرسه، لانك لو كملت مثلا في ثانوي عام انت هيبقى متاح ليك انك تتخرج من الكليه عشان تشتغل. اما لو هتشتغل مش هتعرف تدرس، يعني هتبقى متاحه لك مجال من الاتنين. بلس انك لو خلصت تالتة ثانوي مفيش اي حاجه هتتيح لك الفرصه انك تسافر بره تشتغل. فبجد المدرسه دي ميزه حلوه قوي وفرصه حلوه قوي مش هتتعوض، لانك بتتيح لك كل الفرص. في ملحوظه انا عايزاكم تاخدوا بالكم منها، ان المدرسه مش بتوفر وسائل مواصلات ولا سكن. يعني انت لو بعيد عن العنوان دوت ومش هتعرف توفر ليك سكن، فهتضطر تروح مواصلات بشكل يومي. خدوا بالكم من النقطة دي، انك لازم قبل بداية الدراسة لو انت نويت ان شاء الله انك تخش، تحاول توفر ليك سكن قريب من المدرسة. طب اعمل ايه عشان اوفر سكن؟ في حاجة كده كانوا بيعملوها الطلاب، انكم ممكن كمجموعة طلاب مع بعض تشتركوا وتأجروا زي شقة او أوضة قريبة من المدرسة وتسكنوا فيها. لكن المدرسة ملهاش اي علاقة بحوار السكن والمواصلات، هي بس قلنا زي ما قلنا بتوفر لك الزي المدرسي، بتوفر لك وجبات والمصروف والكلام ده كله. تمام. في ملحوظة هامة كمان، انك يوم ما بتروح اختبار القدرات والكلام ده كله لازم تجيب معاك كل الاوراق المطلوبة واللي اتكلمنا عنها بالتفصيل، لازم تجيبها معاك في دوسيه انت ورايح عشان يطلعوا عليها. طيب اخر واهم ملحوظة معانا واللي هنختم بيها الفيديو بتاعنا النهاردة، لازم تاخد بالك منها عشان هي فعلا مهمة جدا. انتوا طبعا عارفين ان وزارة التربية والتعليم الفني هي الجهة المختصة بان هي بتنزل لنا درجات كل سنة. الجهة ديت السنة دي والسنين اللي فاتت نزلت ان الحد الادنى للقبول هو 240. اما بالنسبة للعام الجديد اللي لسه هيبتدي، هي ما اتكلمتش بشكل رسمي. في توقعات بتقول ان هم هيوطوا درجة 240 دي جامد، هينزلوها جامد عشان طبعا السنة دي كورونا والكلام اللي انتوا عارفينه دوت. في ناس بتقول هتزيد، في ناس بتقول هتفضل هي الله اعلم. الوزير لحد دلوقتي ما نزلناش بيان رسمي موقع. لما ينزل البيان الرسمي الموقع ده ان شاء الله في اول 7 هناخد الدرجة النهائية اللي اعتمدها الوزير وهنحطها في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طب انتوا هتعملوا ايه عشان تعرفوا الدرجة الجديدة؟ في اللي فيكم هيروح يدور على موقع الوزارة عشان يعرف الدرجة، او بكل بساطة زي ما قلت لكم في زرار احمر تحت القناة هتدوس عليه اشتراك. لو انت دوست اشتراك مش هياخد من وقتك ثانيتين 2. هتدوس على الزرار، لو قالك عايز ايميل عادي دخل ايميلك، اعمل ساين ان، حط الايميل بتاعك سجل بيه. مش فاكر الايميل قوله، مش فاكر باسورد للايميل قوله مش فاكرها. ما عندكش ايميل اعمله. بجد الايميل مش هيساعدك انك بس تشترك في القناة، ده كمان هيساعدك في حاجات كتيرة جدا خصوصا في تعليمك الجاي وكده. انت لازم يكون معاك ايميل في المرحلة الثانوية. مينفعش تدخل مرحلة ثانوية سواء داخل ثانوي عام او اي بديل ليها من غير ايميل. فيا ريت لو تدوسوا على الزرار دوت وتدوسوا على علامة اللايك اللي جنبه، بحيث لو حصل اي تجديد في الفيديو يجيلك على موبايلك ان قناة تعلم مع ميس صابرين عدلت كذا كذا في الفيديو بتاعها، او ضافت كذا كذا للفيديوهات بتاعتها، او نزلت فيديوهات جديدة لكذا. كمان في صندوق الوصف تحت احنا سايبين لكم اللينك بتاع البيج بتاعتنا وبتاع الجروب بتاعنا، كمان احنا هننزل عليهم التفاصيل فياريت تتابعونا. بالنسبة من الفترات اللي فاتت في ناس كتيرة بدأت تبعت لنا أسئلة وكده على الماسنجر وعلى الجروبات بتاعتنا. يا ريت لو انت هتسأل في أي معلومة تخص مثلا فيديو مثلا مدرسة التمريض، تنزل في التعليقات بتاعت فيديو التمريض وتكتب لنا في الكومنت بتاعك. لو انت مثلا بتسأل على البترول وتسأل، يعني انا
مثلا بتجيلي دلوقتي رسائل على الماسنجر بيقول لي الحد الادنى للقبول من كام. طيب انا ايش عرفني انت بتسال عن انهي مدرسه؟ احنا زي ما قلت لكم ان احنا منزلين فيديو لام من البدايل كلها، وبننزل فيديوهات مختصره على بديل من البدايل ديت. طب انت بتقولي دلوقتي نسبه القبول، انا افهم منين انت بتتكلم عن انهي مدرسه، لكن لا، انت دلوقتي عايز تفاصيل عن مدرسه مثلا ذهب، تنزلي في تعليقات القناه وتحط الكومنتس اللي عندك وانا هرد عليك بعدها مفيش دقايق. وده فعلا لان فعلا الرسائل على الماسنجر بتوه في بعضها او على الجروبات او الكلام ده كله، لكن لما بتبقى على الفيديو بتوصلي على الموبايل على طول فبرد في ساعتها. فياريت لو تاخدوا بالكم من النقطه دي. وزي ما قلت لكم لازم توصلوا الفيديو لصحابكم كده، واللي فيكم عايز يعرف بدائل افضل في فيديو البدايل بتاعتنا، وكمان في فيديو بتاع مدرسه البترول. مدرسه البترول فعلا مستقبلها حلو، بتدفعك هندسه بترول وبتاخد من مقبول يعني نسبه 50% بعد. فبجد دي مدرسة هايلة جدا. وعندك التمريض دي فظيعة، والأوائل بتوعها بيخشوا طب على طول. فخد بالك جدا، وإن شاء الله هتنزل لكم كمان شوية فيديو التمريض العادي مش العسكري، وهنزل لكم المدارس الجوية، ودي طبعا انسوا بقى، دي حاجات فظيعة، والإنتاج الحربي والقوات المسلحة، كل دي مدارس جديدة وبجد مستقبلها رائع. يا ريت لو تتابعونا في الفيديوهات الجاية. طبعا مش هوصيكوا على الاشتراكات في باي، وان شاء الله فيديو جديد وبداية جديد من بداية اشتغل العمل.